للنادي المصري. وده القرار المهم اللي حصل النهارده، ان كان في مهله للنادي المصري النهارده يحدد الملعب بديل للعقوبه الموقعه بعد مباراه المصري والزمالك في بورسعيد، هو اللعب خارج الملعب بجمهور. وبالتالي النهارده النادي المصري بعت لنا كان هو اختار ملعب النادي المنصوره، وجاب موافقه الملعب مديريه الشباب والرياضه الداخليه، ولكن الامن رفض الملعب. اختار ملعب السويس، رفض الامن نادي السويس. محافظه اسكندريه عليها مباراتين، حدوده بتروجيت والاتحاد والزمالك يوم الاحد، وحضرتك عارف ان لازم المباريات كلها تتلعب في يوم واحد. تمام. وبالتالي كان من الصعوبه على النادي المصري ان احنا نلاقي له ملعب بديل لمباراه يوم الاحد، وبالتالي اضطرينا طبعا للظروف الامنيه لان موافقه العقوبه خارج الملعب بغرامه 150,000 جنيه. طيب في الماتش يا فندم، يعني انت ولا تقرير استاذ ايهاب بيطلع الحسم في هذا الكلام؟ لا، احنا بنشوف التقارير اللي كان فيها استاذ ايهاب والكابتن عز الدين احمد من السويس. كان في 2 مراقبين. كتبوا ايه في التقرير يا فندم؟ يعني ايه اللي كتبوا؟ ايه ابرز الحاجات اللي كتبت